مقصر وياي يعطيني فلوس. حتى انا يعطيني فلوس. حتى انا يعطيني. هذا المحل، يلا خلينا نشتري من عنده. كان في حظي بابا ما يعطيني ربع. ها مريوم، خير؟ راجع المدرسة، شكو؟ بابا طلعت لقيت كل البنات تشتري وتعطيني فلوس، ولا يوم اعطتني بفلوس. ما تقول هاي بنتها نعطيها فلوس؟ اي يابي، وليش اصرف عليش عود هالساني؟ باكر متزوجين، زوجك الله يحفظه ما يقصر وياك على اي شيء. تعاي بنت النعال، روحي بنت الكلب. ايه هي هاي خوش فرصة، خلينا نستغلها وابطل من المدرسة. مريومة، ايش بيك تسولفين وحدك؟ لا ماكو شيء، بس افكر بهذا سعيد الحظ راح يتزوجني. شبعك شتايم. وعلى شنو يشتمني؟ اقول لك مو راح اتوظف واروح للدوام وحيظل يغسل ويمسح بالبيت ويظل شبعك شتايم. مريومة، مبطلة من ساعة الله من المدرسة، وبعد ما خليش تروحين ابد، لو على قص لوستي، سمحتيني لو لا؟ بسيطة، اذا ما اسوي دقي وابوق من المحل انا اعلمك بابا. عمو ترى هاي ابنية كذب ما تشتري. اي انا هاي ابنية اعرفها، اصلا ما تشتري، بس تجي تقلب وتروح. يلا عمو طلع برا.